بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. في فرقان وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال ولا ند له ولا ضد له ولا والد له ولا ولد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا وأشرفنا ونورنا ونور عيننا ومولانا وماوانا وملجانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفي فرقان الحميد. صدق الله مولانا الذي وبلغنا رسول النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفي فرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله مولانا الذي وبلغنا رسول النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لحمزة يطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة من بعده من نسله قد جاءني من فضله العابد والباكر والجابر والكاظم ثم الرضا ثم التقي ثم النقي والعسكري ثم امام المهدي يعني امام الخاتمہ. تنم فرسود جابا راز ہجرا یا رسول اللہ دلم پج مردہ واراز سیاں یا رسول اللہ ذکر دا خیش حیرانم سے عاشق روز سیانم پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ چبازوے شفاعت را کشائی بر گناہگاران مکن معلوم جامیرا دران یا رسول اللہ. یا رب دین ایمان سلامت اوکھیاں سوکھیاں جائیاں قرضوں فارغ مرضوں انشاءاللہ دیوی آپ شفائیاں رزق حلالوں صدق مقالوں برکت یا رب سائیاں یا اللہ رحمان رحیم تے جگ سارے دیا سائیاں صدقہ پنج تن پاک مبارک
مومنوں خوشیاں مناؤ حیدری پرچم کے ساتھ، مومنوں خوشیاں مناؤ حیدری پرچم کے ساتھ۔ 29 شوال ہر طرف ہو روشنی، جشن ابو طالب کے ساتھ، ہر طرف ہو روشنی جشن ابو طالب کے ساتھ۔ مومنوں خوشیاں مناؤ حیدری پرچم کے ساتھ، مومنوں خوشیاں مناؤ حیدری پرچم کے ساتھ۔ ہر طرف ہو روشنی، ہر طرف ہو روشنی، جشن ابو طالب کے ساتھ، ہر طرف ہو روشنی،